السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سوف نشرح كيف تشغل شات جي بي تي على الموبايل. أول إشي في عنا طريقتين لهذا الإشي. أول طريقة من جوجل كروم، هتروح تكتب شات جي بي تي على جوجل كروم. هاي تكتب شات جي بي تي وتعص عليه هذا وتسجل دخول، فاهمين عليا؟ وتسجل دخول، بس ايش لازم ايش تحط وضع اللي هو الإصدار الإلكتروني، هاي عشان يشتغل عندكم. هاي بنعص على لوج ان، هنقول له جوجل كروم. احنا هننقي لنا حساب ونحطه، هاي زي ما انتم شايفين. ونقول له ايش، بصراحة مش هتشتغل. على العموم بروح على برنامج التاني او الطريقة التانية، ان احنا نروح على برنامج BOE. هذه الطريقة انا بفضلها، وانا بستخدم شات جي بي تي على الموبايل بهذه الطريقة. اللي هو البرنامج بتروح تنزله، اسمه BOE. هيطلع لك اول برنامج نزله، بنروح نفتحه، بنسجل دخول عليه، بنسجل دخول وبنروح ننقي المتصفح. هاي في عنا شات جي بي تي 3 وشات جي بي تي 4. هذا احنا بننقي شات جي بي تي 3 اللي هو هذا. هيك بكون اشتغل شات جي بي تي 3 على الموبايل. فانا بنصحكم انكم تنزلوا هذا البرنامج، لانه فيه اكثر من متصفح. في عندكم اللي هو هذا متصفح، وهذا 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 وهذا، وكل هذول شايفين، هاي كل هذول هيك متصفحات. هاي فانا بنصحكم انكم تنزلوا شات جي بي تي 3، او تنزلوا برنامج BOE على الموبايل، لانه سوف يفيدكم كثير في الذكاء الاصطناعي. في حاجات كثير، يعني اي سؤال تسأله فيه اياه بجاوبك عليه على السريع. بس حبيت افيدكم في معلومة، وما تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. كان معكم قناة الذكاء الاصطناعي. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. سلام.